السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا السيزون الجديد ولسه بادئين أول ماتش. بنقول يا هادي، بنقول بسم الله الرحمن الرحيم وسط الكام أزمة، وسط فيه يعني زي مش هنقول مشاكل، صراعات داخلية على حاجات من جوه كده، بس إن شاء الله تخلص على خير. وسام أبو علي متجمد، مش موجود في التشكيل كله. لسه واصلين عند الاستاد، ندخل جوه الاستاد ناخدكم جوه الاستاد. الماتش بدأ، واصلين متأخر كالعادة. إن شاء الله الأهلي يرفع راسنا النهاردة، ويلا بينا للاستاد. نص ساعة لغاية دلوقتي مش شايفين كورة من الفرقتين. الأهلي يعني زيرو، مفيش لعيب بيوحد ربنا بيمشي بالكورة، كل واحد في حتة، كل واحد في وادي. تشكيل نفسه العناصر فيه حاجة غلط، فالناس بتقول اهو، اسمع صوت الناس والله، مش عايزين حاجة تاني. دي 40 أول شوطة من تريزيجيه، دي 40 جماهير صوتها عالي، صوتنا عالي شوية. دي 40 اخر كرة في الشوط الاول. يا مسهل يا رب، ملهاش لازمة يعني، زي اللي قبلها بالظبط، زي اللي غيرها وغيرها وغيرها كتير. قفشة فظيع، قفشة فظيع. واحمد رضا غريب، لا كتير علينا يا جماعة، ما نخلصش من اكرم يطلع لنا كل دول بصراحة. واخيرا الجول الاول للنادي الاهلي، بداية الشوط الثاني دقيقة 49 بالظبط. الاهلي بيتقدم بداية كويسة. يا مسهل ان شاء الله يبقى فيه الثاني والثالث على طول، الاهلي يكمل الضغط ده. متفائلين اللعيبه غير الشوط الاول بخروج قفشه ونزول طاهر، الاداء اتغير يعني، شايفينه متغير. للاسف مفيش 10 دقايق بعد جون الاهلي ومودرن سبورت بيتعادل. يعني الاداء ما كانش كده، ما كناش متخيلين ان هو هيبقى كده. ربنا يستر، ربنا يستر، اللي جاي ان شاء الله خير. ربنا يستر على المدرب، ربنا يستر على اللعيبه دي بعد الاداء اللي مش مقبول من اي حد. محدش قابله في الملعب، مفيش حد قابل الاداء ده من الاهلي بصراحه. قلنا بعد الجون هنضغط هنكمل، اتفاجئنا بالجون. يا مسهل يا مسهل، فاول ماشي. ان شاء الله الاهلي يتقدم على طول باذن الله. الدقيقه 79 تعادل للاهلي بعد اداء سيء. الجماهير بتسخن يعني، اللعيبه بتسخن شويه. عندنا ثقه في الاهلي وكل حاجه، بس الاداء وحش والمدرب انا حاسس ان هو نايم. ويا مسهل التالت اهو باذن الله، قريبه مش بعيد، هي مش بعيد، بس يعني كنا زعلانين صراحه. الفتره اللي فاتت دي كلها كنا زعلانين. الفتره اللي فاتت من الماتش ما كانتش حلوه. 9 دقايق وقت بدل ضايع يعني، شوط رابع مش شوط ثالث. ان شاء الله متفائلين الاهلي هيكسب. الاهلي هيكسب يا هشام. دقيقه 90 اهو. يا مسهل يا رب. جماهير يعني يا رب صوتهم مسموع، مش محتاجين نقول حاجه. ان شاء الله الاهلي هيخطف الماتش. يا رب. ضغط متواصل من الاهلي اخر دقيقتين 3 من الوقت بدل الضايع. يا رب يا مسهل يا رب. ليه كده؟ ليه الاهلي انا مش عارف فيه ايه، والله ما حد عارف فيه ايه. حابين ناخد رايك في الاداء بتاع الاهلي النهارده. حضرتك المدرب لسه شكله كده مش فاهم اي حاجه خالص. ديانج يقعد على الخط ونزل كوكا، علامه استفهام كبيره جدا. لا علامه استفهام كبيره جدا. هيزهق الواد يمشيه يعني. وقفش علامه استفهام الشوط الاول. اللعيبه بتلعب برعونه جدا. انت ده اللي وصل لنا. المدرب اصلا مش ما بيزعقش اللعيبه اصلا. حصل ده اللي شفناه في ارض الملعب. المدرب لسه تحسه لسه مش فاهم الدنيا، مش فاهم اللعيبه. والله العظيم انا من كاس العالم قال مش متفائل بالمدرب ده من كاس العالم. ايوه فعلا والله بجد اللي قاعد ديانج بالمنظر ده لا. وبن شرقي يقعد لغايه الدقيقه 70. وبن شرقي برضك قعد تريزيجيه من اول ماتش وحش. فعلا نص ملعب ضيع منه فعلا. فين بقى المدرب ده؟ لا لازم تغييرات كتير. والمشكله بتاعت وسام مع المشاكل دي كلها لازم الاداء لازم تصالح الجمهور. ما ينفعش تنزل بالاداء ده بعد المشاكل دي. نتعشى من الماتشات اللي جايه يكون هو فهم الفرقه اكتر، ويبتدي بقى يلعب ديانج بقى يشغله في الملعب. يا رب بندفع له ملايين ان شاء الله. عايزين نعرف يعني النهارده تريزيجيه ماله النهارده فعلا. ومحمد مجدي قفشه ايه اللي في دماغهم؟ عندك حق. انت راجل بدايه موسم وجمهورك جاي لك وتعبان وشيان علشان خاطر يجي لك المباراه زي دي ومشجعك وكل حاجه، وانتوا نجوم لعيبه كبار. ماليه الاستاد، قافله الاستاد. عايزين ليه مقصرين بقى؟ ليه مقصرين في كده وليه مش متفاهمين مع بعض؟ المفروض المعدل النفسي دلوقتي يشوف اللعيبه قبل ما ينزل الماتش ويختار التشكيله الصح. ازاي انا اعد اللعيب؟ لكن احنا في بدايه موسم بالشكل ده وبالطريقه دي مش هنقدر نكمل. وصدقني لو المدرب ده ما فاقش في الماتش اللي جاي احنا هنخسر كتير قوي وهنعاني. فعلا.
ناس محدش راضي عن الاداء خالص. الشوط الاول والشوط الثاني قلنا الشوط الثاني هيتحسن بعد الجون، طلع اسوأ. الاهلي يجي في الجون التعادل في الجون الثاني. يعني اللي جاي الناس كلها فعلا بتقول المدرب لسه تحس مش فاهم الفرقه، اللعيبه بتلعب برعونه، مش حاسين بالمسؤوليه. عامل ايه؟ الحمد لله. عندك كام سنه؟ 14. وجاي كده لوحدك للاهلي؟ لا، جاي مع بابايا وولاد عمي وولاد خالتي. ده العيله كلها اهلاويه؟ كلها الحمد لله. ولاد خالتك وولاد عمك؟ الحمد لله. ينفع بقى كده بعد المشوار ده كله؟ ينفع اللي حصل لا ده؟ طبعا، لا طبعا ما ينفعش. طب ايه رايك في الكلام ده؟ قول لنا ايه اللي حصل. اداء وحش جدا بصراحه، كان المفروض نكسب. يعني كان المفروض نكسب، كان المفروض حاجات كتير قوي. 5-0 بالظبط. فين ديانج؟ فين بن شرقي؟ طول الماتش عارف. ينزل اخر شويه. ايه رايك في قفشه؟ وسام ابو علي يتعوض في الاهلي؟ لا طبعا. علامات استفهام كتير كتير قوي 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 فعلا. طب حتى- تعالى حتى والد الكابتن. اتفضل معايا. ايه رايك في اللي حصل ده؟ هارد لك صراحه فعلا. يعني احنا كنا جايين بدايه دوري، عندنا تفاؤل، بالظبط. صفقات جامده اتعملت، بس ما حسيناش بيها خالص النهارده. ما حسيناش الصراحة. باي حاجه اطلاقا. طبعا موضوع انا سامعك بتقول ديانج ليه يقعد بره، فعلا. دي يعني علامه استفهام كبيره جدا. ده من كاس العالم. من كاس العالم الراجل جاي وعمالين هنجدد مش هنجدد وقافشين وجايبينه بالعافيه، بالظبط. وجاي فورمه وجاي من دوري قوي. يعني انت بتديله رسائل، انا مش فاهم احنا بنديله ايه الرسائل اللي احنا بنديها له الصراحه. بالظبط. نفس علامه استفهام على قفشه، على بن شرقي اللي نازل اخر قفشه انا تلت مش ساعة. عارف هو ماله كده، تحسه انه نازل برضه يعني مش برضه فورمته مش تمام. هو قفشة- نازل يعني هو بلاي ميكر المفروض يظبط الدنيا. بالظبط. لما بيعطل كله بيعطل بالظبط. الصراحة. بيقول على نفسه احسن لعيب في مركزه في مصر. للاسف ربنا محتاجين يستر. نشوف ده في الملعب. بالظبط. محتاجين إحنا نشوف في بداية دوري الملعب. عايزين يعني كل بونت بيفرق معانا، فربنا يستر بقى على اللي جاي. بس الاهلي ان شاء الله جامد وكده خير كده إحنا مع خير بعضينا خير خير. احنا كل كده دول. كده ورا الاهلي مهما حصل. خير خير ان شاء الله. كان نفسنا نخرج مبسوطين. الناس يعني مش زعلانه، بس يعني كان نفسهم برضو يمشوا مبسوطين. الاداء سيء، اداء الشوط الاول سيء جدا جدا. الشوط الثاني نزلت ضاغط، جبت جون، كان المفروض تغطيه جون تاني على طول. ده على العكس كده بيجي فيك جون في الثاني. فاداء سيء، تغييرات متاخره، علامات استفهام كتير قوي. اول ماتش في الموسم، مودرن سبورت ان شاء الله اللي جاي احسن. ربنا يستر على المدرب. انا شايف ان هو لسه ما فهمش اللعيبه، لسه ما فهمش ممكن نقول كميه الدوري المصري. بس مش هنحكم من اول ماتش مودرن سبورت. كان في كاس العالم، كان لسه برضه بيقولوا اول ماتشات، بس الليفل كان مختلف، فممكن الاجواء لسه ما خدش عليها. هيدخل جوه الاجواء مع اللعيبه. مجلس الاداره محتاجين يفهموه شويه حاجات في مصر، لان هو لسه كتير عليه. كان معاكم الكرة مع مودي، تحليل كل ماتش ان شاء الله من النهارده من ارض الملعب وبعد الماتش. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.